السلام عليكم البنات، عسلامتكم، واش راكم حباباتي، واش راكم الغاليات؟ توحشتكم توحشتكم بزاف بزاف البنات. واش راكم دايرين مع تحضير تاع رمضان؟ مع انا نقول لكم البنات ندير نهار بنهار وما نحضرش، ما نكذبش عليكم، نقول لكم راني نحضر والله العظيم ملي بدا ال premier jour وانا الكوزينة اللي ناكلوها نطيبها هذاك النهار البنات، ما نديرش تحضيرات. واش اللي دارت التحضيرات اللي شاركتكم بهم؟ كيما هادوك شوية الخضرة اللي دارتوها في ال congélateur، كيما المواد الغذائية اللي شريتهم، اللي خليتهم في البيت الخزين، مواد التنظيف، هادو هما تحضيراتي انا. هادوك باش نقشر البصل نديرو في ال boîte البنات. هي كل واحد حر البنات، ماشي مانيش نقول ماهيش مليحة، surtout الخدامة مليحة ليها كي تجي من برا ما بيت لها يتقشر الوقت راح. فهمتوني لا حباباتي؟ انا نهار ندير بنهار البنات، والله ما ندير تحضيرات. واش التحضيرات تاعي البنات؟ انا ندير تحضيرات تاع الفلوس، اللي ما عنده الفلوس كلامه مسوس. يا اخي تشاركوني الراي البنات، اللي ما عنده الفلوس كلامه مسوس البنات. هادو هما الحصالات اللي درتهم معاكم تاع واسمو تاع البيت الخزين. عندي وحده تاع زوج، وحده نشري منها المواد الغذائية، ساعات مواد تنظيف، وحده تاع ال cosmétique. هادو هما تاع 1500 تاع ال cosmétique البنات، وفيهم 50,000 البنات. علاش؟ كي تعمرت هذيك ال boîte ما حبش تغلق، نحيت 50,000 تاع الصرف، حطيت 50,000 تاع الورقة. كيما هادو تاع 2000 تاني تتعمرت البنات، حطيت زوج 50,000، نحيت الصرف. فهمتوني البنات؟ كي يرجعوني من ال supérette 50,000 جديدة ما تغيرني نعاود نصرفها البنات. شكون كيما انا تغيرني نصرفها؟ واش ندير؟ parce que هادو مالي ساعات يرجعوكم واحد 50,000 متشفتش كاع البنات، ما يعجبونيش. alors كي يعطوني جديدة نجيبها direct نحطها في الحصالات هادو الصغار، نرفد الصرف ونحط 50,000 البنات. هاملك هاملك البنات، هادو هما donc البنات تاع واسمو تاع رمضان البنات. هذيك يا اخي قلت لكم ال boîte، كاين الحصاله اللي نحط فيها 2000، كاين اللي نحط فيها 5000 البنات. هادو هما البنات، هادو هما البنات اللي حبت، هادو هما تحضيراتي انا شخصيا البنات. هادو هما علاش طيب ماكثه في البيت البنات، ما تنوض الصباح تخدم شغلها، تروح تقضي، تعاود تروح الكوزينة نطيب هذاك النهار. نحب ندير جديد البنات، ما نحبش هذاك اللي يدور في ال congélateur اللي ما نحبش. كل واحد نحترم كل راي، فهمتوني حباباتي؟ alors البنات هادو ما دركا نزيدهم في البيت الخزين. استغفر الله يا ربي، نهضر غير على البيت الخزين. نزيدهم في رمضان البنات، نشري بهم الكماليات تاع رمضان، ماشي الاساسيات البنات، نشري بهم الكماليات، ماشي تاع الخضرة ماشي تاع اللحوم. نشري بهم الفرامج، نشري بهم ال thon، نشري بهم العفايس تاع التحليات، نشري بهم ديول هادوك الحشيش. كل صباح نشريو الحشيش تاع الشربه كوفا، ماشي كل صباح، كل صباح بنهار، بيومين، ب3 ايام، هادوك الحشاوش معدنوس والدنيا هكا، باش ما نروحش نصرف ورقة على حوايج، على جال الحشيش، على جال، فهمتوني البنات؟ انا كيما هادوك تاع البريوش، كيما القريوش، كيما انا نديرهم في الدار البنات، ما نشريهمش من برا. والزوج يحب يشري كل عشية يروح يشري البنات. هادو هما البنات. ما شوفوا البنات، وحده اللي حبت تعاون روحها، حبت تنقص الفوضى على روحها في راسها، parce que علاش؟ تخمم كامل راهو في المراة. الراجل اللي يسنى العشية تجيب تحطي له طابله وخلاص. علاش؟ هادوك داك التفاصيل المراة اللي تخمم ليهم، هو يشوف حاجة كبيرة يقول لك انا جبت لك لحم، او ندير غير باللحم انايا. كاين الخضرة، كاين اللحم، كاين بزاف الامورات البنات. هادوك العفايس الصغار غير المراة اللي على بالها واش خصها في الكوزينة. alors انا باش ما نعمرش راسي في رمضان البنات، ما نزيدش الضغط على روحي، هاملك كي نسحق نروح نرفد البنات، كي نسحق نروح نرفد ونشري ونطيب، ما نكسر راسي ما والو. فهمتوني البنات؟ تنظيم في المصروف، والله يا البنات ينحينا الغمة. تنظيم في المصروف ماشي حتى لهذاك النهار كي يجي رمضان نروحو نجري ونتجارى ونتجاراو، ها خصني هادي، ها ما كفاونيش دراهم، ها تداوسي معاه. كاينين امورات نحيوها من قبل البنات، كيما الاساسيات عمرناهم من قبل، خلاص ما ندوروش بهم في رمضان. كيما الكماليات ما نمسوش les billets البنات، ما نمسو، ماشي على هذه الهضرة، هادو ما تاع البيت الخزين سما ولا لحقت ليهم نمسهم عادي. واشنو الادخارات البنات ما نمسوهمش مع الحصالات الطوارئ، هادو خاطينا ما نمسوهمش البنات. À part هادو ما الصرف تاع البيت الخزين عندنا، تاع ال cosmétique عندنا، تاع المواد الغذائية، تاع التنظيف، هادوك لميتهم كاع نصرفوهم في رمضان البنات. ومن بعد ولا حيانا ربي مور رمضان باذن الله نعاودو بقوة تحدياتنا، بقوة البيت الخزين، نعمرو البيت الخزين، نعاودو نلمو الحصالات، نعمرو، فهمتوني البنات؟ هكا درجه بدرجة البنات، ما تحقروليش هذه البنات. وين راهي 500 هذه البنات؟ 500 هذه ما تحقروهاش، عمركم ما تحقروا هذه، ولا 1000 راك ولا 2000 ولا، عمركم البنات ما تحقروا هذا الصرف، هو اللي يدير لكم العز، هو اللي يدير لكم التاويل. Alors في رمضان تنوضي déjà الصباح، surtout وحده اللي مولفه تشرب قهوة كيما حالتي، تنوضي الضو ما تشوفيهاش، كيما تشربيش قهوة تنوضي دايخه مصروعه، هاد surtout هذيك زوج سوايع تاع الصباح. ومن بعد كي تبداي شغلك تجري منو من خلاص تنساي. وانا راسي déjà يكون كيما هادو اللي يشربوا سجائر البنات، كيما يشربوش، كيما يكيفوش يخرج الغضب تاعهم. كيما نشربش قهوة ما نقدرش نهضر البنات. Alors انا قهوة ما شربتش ونزيد نخمم منين نجيب، منين، كيفاش ندير، كيفاش، parce que علاش تشدي الميزانية اللي يكون شحال يكون في رمضان والله ما تكفي البنات، مع الغلاء اللي رانا فيه، الغلا البنات، الغلا والكوا، واش يكفي، واش نجيبو، واش نخليو البنات. Alors نديرو من قبل، نديرو شوية اللي قدرنا عليه البنات، ما نزيروش على روحتنا، اللي قدرنا عليه رحنا قضينا. شحال كي نروح نقضي نرجع 5 ساعات، كي نرجع هكا زوج البنات، وحده نديرها في التحدي تاع 500,000، وحده نديرها في البيت الخزين البنات، تاع البيت الخزين. ما خسرتي والو. شحال كي نقضي وحده نديرها، وساعات كي ما يكونش عندي زوج، اليوم نديرها في الحصاله تاع 500,000، و la prochaine fois كي نعاود نخرج 5000 اللي نرجعها نديرها في البيت الخزين البنات. هكا درجه درجه، شغل الميزان البنات، الميزان، نديرو الميزان نعرفو كيفاش نمشيو. عاود هادو الفينات البنات، الفينات المشتركات الاولين على بالهم عندي زوج حصالات تاع 2000. اليوم خرجت رجعت زعما زوج، وحده نحطها في تاع 200,000، وحده نديرها في البيت الخزين. زعما اليوم عندي 3 ساعات البنات، كي تقضي القضية الشهري ساعات يطيحوا في يدك، يطيحوا لي زعما 3. اليوم الزوج نديرهم في الحصاله تاع 200,000، وحده ندير في البيت الخزين. نعاود نعكس la prochaine fois كي يطيحوا زوج نديرهم في البيت الخزين، وحده نديرهم في تاع 200,000 البنات. هكا البنات، والله العظيم انا هكا اللي ندير البنات، ماشي ما عنديش المبلغ كبير باش نقدر نقول لكم نحي من ومن، ما تقدروش. Alors هادوك اللي ما عند اللي مدخولهم محدود، اللي مدخولهم قليل، تعاونوا روحتكم بالحيله البنات، بالحيله. ماشي تقعدي تقولي ما نقدرش، ما عنديش، تبكي وتعيطي مع الراجل. انتي من قبل ديري حيله البنات، ديري هكا même الدخول المدرسي البنات، surtout اللي عندها زوج ثلاثة الله يبارك يقراو كاع على ضربه. هكا بهادو البنات تشريو دوزان تاع المسيد، بهادو تشريو طابليات الدراري، بهادو ما ويبقاو لكم وتخليو اللونجه تاع الدراري، surtout اللي عندها اللي يقراو في الابتدائي، القراعه تاع الماء، هذيك اللونجه، ستيلوات، كراريس، هادوك الادوات المدرسيه. بهادو البنات، بهادو اللي نشروهم يا البنات، بلا ما تروحي ترفدي الميزانية تاع المطبخ، بلا ما ترفدي الميزانية تاع الفواتير، بلا ما تمسي الطوارئ تاعك، بهادو اللي تقضي شغالاتك. فهمتوني حباباتي؟ اما وحده الحبيبة قالت لي كيفاش نزوج بني، قالت لي بالمصروف اللي يعطي لي الزوج، سما الشهرية اللي يعطي لي باباه اللي هو زوجها. سما شوفي حبيبتي، وحده لي يجوز المصروف في يدها، كاين كيفاش ديري حبيبتي، كاين كيفاش ديري. نوصيك حبيبتي، كي يعطيلك الزوج المصروف ما تقوليش ما يكفيوش. علاش نفات نقولوا هذه الكلمة ما يكفيوش؟ ما يكفيوش. انت يعطالك زعما نقولوا عطالك مبلغ، قدرتي تنحي مليون نحي مليون، ما قدرتيش مليون نحي ب500,000 ب600,000 هادوك شهريا. وانتيا القضية نتاع كل ما تروحي تقضيها بهادو البنات هادو دركا فيهم 780، كاع هادو المجموع فيهم 780. كي تلميه هادوك 780 تزيدي لهم شوية مليون، حطيه على هادوك اللي راكي تنحيهم 600 ولا مليون على حسب تلمي. سما كل شهر عندك واش تلمي. كي يعطيك الميزانية نحيتي شوية منها، نحيتي 600، نحيتي مليون، نحيتي 500، ديريهم. وانتي عاوني روحك بالحصالات، عاوني روحك بالصرف الرقيق، عاوني روحك بالصرف الخشين كيما 10,000 و20,000، هادوك تمتم تلحقي مليون حبيبتي. ولا حبيتي تزوجي وليدك بالصحة والهنا، وعليك وعلى بيت الخزين كيما نقولها دايما البنات، كيما نقولها لكم دايما، ديري بيت الخزين. بالبيت الخزين هذاك اللي تنحي كل ما يكون لميتي 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور، هادوك الميزانية اللي تروحي تديها لل supérette، تحطيها في ال supérette، تحطيها في الادخارات تاع الزواج تاع وليدك. روحي تجبدي السلعة من بيتك، من دارك، جبدي السلعه، يدور شهر واحد اخر هكذاك، الثالث هكذاك، تلمي المبلغ معتبر يا حبيبتي. même على الحبيبة اللي هضرت لي، قالت لي نهار هضرنا على الجهاز تاع البنات، وحده قالت لي عندي زوج بنات ربي يخليهم لكم البنات، قالت لي هذه وجعتني سما، قالت لي ما حطيتهم حتى حاجة. يا حبيباتي بهكذا ديري، والله العظيم هكذا ديري لهم، تجهزي بناتك بهكذا، تجهزوا ولادكم البنات. ديروا، شوفوا البنات، ما تحقروليش هذا، ما تحقروليش هذا. كي يلحقكم مليون تروحوا تجيبوه الوراقي حطوه، عاودوا لموا الحصالة، تعاودوا تعاودوا تعاودوا. كي تعمروا الحصالة شحال فيها 4، 5 ملايين، au même temps نتيا راكي تنحي من الشهرية 500، 600، مليون، ديري في الادخارات. بهذه اللي حبت، اللي عندها الولد تزوج وليدها، اللي عندها البنت تزوج بنتها، تجهز بنتها. تجهزي بنتك بهادو ما حبيبتي، هادوك المصاريف اللي نصرفوهم برا. خرجتي برا ديتي مع مبلغ، ما تقوليش برك رحتي صرفتي، عندك عطالك 200,000 نحي 20,000، عطالك 100,000 نحي 10,000. علاش ماشي هذيك 20,000 ولا 10,000 اللي شوفي صرفتيهم كيف كيف، ما صرفتيهمش كيف كيف. الحالة اللي كانت ب20 ولا بلا 20 هذيك هي. alors ولا نحيتي 20 ولا نحيتي 10,000، 10,000 ما يصرالك والو. بهادوك اللي تجهزوا يا البنات، بهادو هما اللي تجهزوا. وحده اللي ما عندهاش المدخول، وحده اللي ماشي خدامه، الماكثات في البيت البنات، النساء الماكثات في البيوت، بهادو اللي نديروا يا البنات. تجي اللي تجهزي بناتك، اللي تجهزي وليدك يا حبيبتي. اللي قالت لي على الولد، يعطيك الزوج، نحي المبلغ، نحي المكتوب ربي، وعاوني روحك بالحصانات، وتشوفي عام، عام ونص، تشوفي درتي سما جمعتي المبلغ محترم. ولا حبيتي تزيدي حتى العامين حتى تلمي المبلغ محترم، تروحي تزوجي به وليدك والصحة والهنا. هاكا البنات، ماشي زعما كي نقولوا ماشي بزاف دراهم اللي يدير تاويل البنات، من القليل نديرو تاويل البنات. يقولوا لك هذه حكيتها لكم déjà، كانوا ثلاثة البنات، كانوا ثلاثة يخدموا كاع كيف كيف، يخلصوا المبلغ واحد، نقولوا زعما 6 ملايين، هذا 6 ملايين، هذا 6 ملايين، هذا 6 ملايين. كاين ثلاثة أنواع البنات. كاين النوع الأول اللي يجيب هذيك la paie، يخلص الشهر، تخلص la paie هذيك، سما يمشي معاها دورو ما تبقى، يخلص الشهر دورو ما تبقى، سما هذاك اللي كان طيح له حاجة يتكوانسا في بلاصتو. كاين النوع الاخر، وكاين واحد اخر البنات يجيب الشهرية تاعو، قبل ما يمسها البنات ينحي المكتوب، ينحي toujours المكتوب منها، يديرو في الاحتياط، يخبيه في البنكه toujours. هذيك 6 ملايين ما يصرفهمش كامل، toujours ينحي المكتوب منها. كاين النوع الثالث البنات، كي يجيب la paie تاعو يصرف يصرف يصرف، 15 يوم، 10 ايام، تخلص له la paie ويزيد يروح. هذا اخطر. هذا اخطر منهم، يروح للجيوب واحد اخرين كما يقولوا، يروح يدير ديون، يروح يسلف، يروح يخلطها. فهمتوني البنات؟ سما كاينين انواع، كاين واحد كي يجيب la paye تاعو يعرف كيفاش يمشي معاها، يمشي بالعقل، يدير حسابه الشهر طويل. كاين واحد يمشي بهذيك la paye تشدو الشهر وبصح دورو ما تبقالوش. الاخر كارثة البنات. كاينين هادوما اللي كيكملوا la paye تاعهم 10 ايام، 15 يوم، ومن بعد يخلصوا لهم، ومن بعد يقلبوها للديون. هذه الحاجة اللي واعرة البنات. هادو كاينين منهم بزاف، كاينين اللي يدير الادخار البنات قليل، قليل اللي يدير، اللي يعرف قيمة الادخار. فهمتوني حباباتي؟ سما نتوما اللي تجوز دورو في يدها وحده، اللي تجوز دورو في يدك عارفه كيفاش تستغليها، ما كبيرة ولا صغيرة، toujours قولي ربي يطرح لي فيهم البركة. قليله ولا كبيرة نحي المكتوبة. لو كان هادوما، لو كان هكا، لو كان بهادو البنات، هادو برك تنحيهم بركة. انا هكا نحي البنات هكا ساعات، والله العظيم تصدقوني البنات، ساعات هكا ب6000 البنات، 6000، 5000 نحطها في واحدة من الحصالات تاع 5000، وحده نديرها في تاع 1500، ونموت من السعادة البنات. parce que علاش؟ على بالي بلي كبروا، على بالي يجي نهار وين نصيبهم كبروا، نرفدهم ونتمتع بهم البنات. donc راه جا رمضان، ربي يلحقنا على خير، نصرفهم، نكون مرتاحة في راسي ونكون مرتاحة في ياماتي. فهمتوني البنات؟ بهادو البنات بلا ما تقولي لي ما نقدرش ما تقدرش، هاد الصرف رقيق كاع نقدروا له البنات. هادوك اللي تبعتي دراري، هاك شي تشري الشيبس، هاك شرينا كاطو نشربو به قهوة، هاك قرعه كازوز. انا نحيت الكازوز البنات، نحيت هادو les boissons تاع برا. وشنو علاش؟ كي كان رخيص مازال شوية النية في المصاريف، كنت نشري ال jus كل ما نقدر نشري. كي شفت هكذا كلشي لحق للسما، قلت هذيك 20 mille تاع ال jus نخبيها. والله العظيم يا البنات كي نحبوا نقصوا حوايج كماليات ما عندهم حتى ما يديروا لنا، يجيبوا لنا غير المرض، surtout المشروبات هادو الغازيه، les jus، ما عندنا ما يديروا. هذاك ما جبتيه كيف كيف، ما جبتيهش كيف كيف. حنا نركزوا على الاساسيات البنات، على الضروريات، باش اللي حبت تزوج وليدها، اللي حبت تجهز بناتها، اللي حبت دير مشروع في حياتها، اللي حبت دير تاويل لعمرها. نحيك اركزي لي على التاويل، على الاساسيات والضروريات وخلاص، وحبسيها لتما. تشوفي كيفاش هذوك الدراهم تاع الكازوز تصيبيهم هنا، هذوك الحلويات اللي ما عندهم حتى معنى ديري الحلويات في الدار ديريهم هنا. الخبز ماشي كل يوم نشريو الخبز البنات، هادو ما البنات كاينين فيهم بزاف دراهم تاع الخبز، نروح ندير في الدار وهادوك نديرهم هنا البنات. هكا ندير ساعات كي نكون هكا زعما شفت مازال شوية ومنا، au lieu نروح نشري زعما 5000 تاع الخبز، نشري زوج ب3000، parce que كاين واحد اللي يبيع 1500، ساعات 2000، كل مرة كيفاش. كي نصيب 3000 البنات نشري زوج، نكراسي هادوك 2000 نحطهم في الحصاله. كي ما نصيبش تاع 1500 نجيب زوج تاع 4000، 1000 راك هادوك تروح الحصاله البنات. انا هادي البنات نشوف كيفاش نكراسيها، هادي نشوف كيفاش نفرح بها يا اخي. هكا البنات، اللي دارت الحصاله تقول لي في les commentaires، اللي دارت الحصاله تاع رمضان تقول لي في les commentaires العشية. البنات نحبكم بزاف ونموت عليكم، بسلام عليكم حباباتي.